ببضاية واحدة بس وحضروها لللانش بوكس، وتنفع كمان في الفطار، وتنفع سناك طول اليوم للولاد وبدل المصاريف الكتير. يلا بسرعة هاتي بضاية في شفشق الخلاط وحطيها، وانزلي عليها بكيس من الفانيليا، وانزلي عليها بكوباية من الحليب الدافي، ما يكونش سخن ولا ساقع، يكون دافي كده او بدرجة حرارة المطبخ. بعد كده هنزل بكوباية الا ربع من السكر الحبيبات، ونص كوباية من الزيت. هاخد الكلام ده اضربه كويس جدا في شفشق الخلاط، وبعد كده معايا كوبايتين من الدقيق عليهم رشة ملح، بس اهم حاجة هنخلهم كويس جدا زي ما انتي شايفة كده. مرحلة بتاعة النخل دي مهمة قوي. بعد كده هنزل بباكت من البيكنج باودر ورشة الملح اللي قلتلك عليها، هقلبهم مع بعض بالشكل دوت كده. وهنا بقى هنزل بالخليط اللي احنا ضربناه مع بعض في شفشق الخلاط، هبقلبهم في اتجاه واحد، واوعي تغيري الاتجاه وما تقلبيش كتير، هو تقلبتين في 3، مجرد ما دي يختفي يبقى كده تمام قوي. خلاص كده المرحلة بتاعة التقليب وقفيها لحد كده. ما تنسيش بقى تصلي على الرسول في الكومنتات عليه افضل الصلاة والسلام، وتحطي اللايك بتاعك، ولو اول مرة تشوفيني ما تنسيش تعملي متابعة للصفحة. كده الخليط بقى معايا تمام قوي، هاخد منه كده حوالي يعني ممكن نقول اقل من ربع كوباية. انا خدت مغرفة واحدة زي ما انت شايف. معايا صينية مقاس 30 في 40، ودهناها دهنة حلوة بالزيت، وحاطة فيها ورقة زبدة. هنزل بالخليط دوت كله كده في قلب الصينية. في المرحلة ديت بعد ما حطيت الخليط في قلب الصينية هروح اشغل الفرن على درجة حرارة 180. هحاول كده على قد ما اقدر ان انا اوسطن ايديا وافرد كل الخليط سوا بعض. حاولي تحطيها يعني تشيل، لو انت عندك توستر زي اللي انا حطاه دوت شيليه من على الرخامة، وخلي الصاج على الرخامة بحيث اللي هي ايه تبقى كلها سوا بعض. المغرفة بقى اللي انا شلتها اخدت معلقة من الكاكاو، واخدت هنا معايا اقل من ربع كوباية من الحليب، ودوبتهم مع بعض كويس جدا عشان عايزة اعمل صوص شوكولاتة. كده بقت معايا تمام، هحطها في كيس تلاجة او كيس حلواني وابدأ اعمل الخطوط اللي انت شايفاها ديت كده. عايزه اقول لكم بقى الوصفه دي هترجعك بالزمن لورا قوي قوي قوي. ليه بقى؟ احنا هنعمل ايه؟ هنعمل نايتي. نايتي من بتاع زمان اللي متعودين عليه، بيتحط جوه اللانش بوكس بقى. هو زمان ما كانش فيه لانش بوكس بس كنا بنشتريه. لا النهارده جايه اقول لك بقى ما تشتروهوش، لان هو ما بقاش موجود اصلا، او بقى موجود مش عارفه، قولي لي في الكومنتات. بس نقدر نحطه للولاد في اللانش بوكس، ينفع في الفطار الصبح، ينفع كمان طول النهار وهم قاعدين بيذاكروا. بصي بقى انا هدخله الفرن بالشكل اللي انت شفتيه. هشغل النار من تحت، هيقعد في الفرن 13 دقيقة. بعد كده الشكل اللي انت شفتيه كان لسه ابيض من فوق لكن استوى، فطفيت النار من تحت وشغلت الشواية. وطبعا انا حطاه على الرف الوسطاني، هخرجه من الفرن اغطيه بفوطة نظيفة لمدة 5 دقايق يهدى بس، وبعد كده هقطعه بالطريقة اللي انت شايفاها دي. انا عندي هنا التقطيع، انا هحاول على قد ما اقدر ان انا اوسطن ايديا علشان خاطر يطلع كله قد بعض. تقدري كمان تقطعيه نصين، وبعد كده تحطي النصين الحشوة في النص، وبعد كده تقطعي. بس انا شايفة اللي التقطيع الاول احلى. بعد بقى ما قطعته بالشكل دوت تعالي بقى نحشيه. طبعا احنا كلنا عارفين ان النايتي بتحشي مربى، تقدري تحشي اي حشوة انت عايزاها. نقدر نحشيه شوكولاتة او مربى المتوفر عندنا او اللي الولاد بيحبوه. بصي الكيكه خطيره، عايزه اقولك ريحتها جباره والطعم بتاعها حكايه. يعني تقدري تاكليها من غير ما تحشيها اي حاجه خالص. انا هنا حشيتها مربى، والمربى ديت انا اللي عاملاها في البيت. بعملها بصراحه لما بتكون التين موجود في الموسم بتاعه، بعمل كميه واشيلها في الفريزر بتقعد معايا طول السنه. بطلع العلبه من الفريزر بتقعد معايا في التلاجة تقريبا اسبوع او 10 ايام، علشان من غير مواد حافظة خالص. وكده انا خلصت الكمية كلها. عايزة اقولك دول اللي انا لحقت اصورهم، لاني بصراحة العيال كانوا هيتجننوا عليه. طعمه حلو جدا. وداعا بقى للحاجات الجاهزة، اعملي كل حاجة في البيت، مقادير بسيطة اقتصادية، حاجة نظيفة مضمونة. تطلعي كمية كبيرة تحطيها جوه اللانش بوكس، عارفة الولاد هياكلوا ايه، متبقاش حاجة مجهولة المصدر. نقدر كمان نغير كده في الحشوة لو انت حابة. نقدر كمان الشكل اللي احنا عاملينه من فوق بالشوكولاتة، نقدر نستبدل الكاكاو بأي ألوان طبيعية اللي هي زي البنجر، ويبقى لون أحمر من فوق أكنه فراولة بالظبط. يلا شير الوصفة عشان الكل يستفيد، بحبكم جدا.